بدي اخذك طعميك شاورما. شاورما؟ مو على اساس على البرية خليتنا نلف 4 سندويشات جبنه. من وين الجبنة؟ يلي جبتها من الدكان. الله لا يوفقك، لك هي بدنا ناخذها على الصحة. شو بيعرفني انك بدك تاخذها على الصحة؟ ما قلت لي. اسأل، انقلع، انضرب على قامتك ان خالصة مدتها ولا لا. بعمرك يا ابني لا تاكل شغله اذا خالصة مدتها او مو مكتوب عليها امتى بتخلص مدتها. ونحن شو بدنا بمدتها؟ بدنا ناكلها ولا ناكل مدتها؟ لك اذا خالصة مدتها معناتها ما بتتاكل، مو غنم نحن شو ما عطونا نشتر. معناتها رايح كبها. تعال لهون، وين بدك تكبها؟ هات من ايدك. ما بنكبهم هدول، ناخذهم على الصحة يفحصوهم، وين الفراغات؟ كبيتهم بزبالة. بابا بتروح بتغط بقلب الأزيرة ما بترجع لتجيبهم، الله يرضى عليك لا تخليني أعصب عليك. قوام يلا لشوف، قوام طيارة تحرك. يخرب بيته، بده يكب الدليل شيت الجريمة.